السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الأخبار؟ عاملين ايه؟ اتكلمنا كتير عن الجذب وذا سيكريت وازاي نجذب أمنياتنا، وناس كتير بتتكلم في الموضوع ده كتير كتير ويقول لك اقعد فكر في الحاجة اللي انت عاوزها، think positive، فكر بإيجابية، مش عارف. نسينا ان الموضوع محتاج خطوات اكتر من كده بكتير وابعد من كده بكتير. يعني لما حد يقول لك فكر بايجابيه، يعني اقعد قول لنفسك طول الوقت ان الدنيا هتبقى كويسه، الدنيا هتبقى حلوه، الدنيا بسيطه، الدنيا مش عارفه ايه. مش هو ده الجذب، مش هو ده ذا لو اوف ذا سيكريت خالص. دي حته مني. خلينا نكمل. التفكير ده محتاج ايه بعد كده؟ انا فكرت ان الدنيا هتبقى حلوه علشان يبقى ذبذبات جسمي هاديه، عشان اقدر اتفاعل مع الكون، يقوم الكون يبعت لي فرص. طيب انا لو ما قمتش من مكاني خدت اكشن واتحركت عشان انتهز الفرص دي، يبقى ايه لازمتها؟ ملهاش لازمه. يبقى انا افكر بايجابيه. التفكير الايجابي هنا مش اني افكر في الحاجه الحلوه قد ما اني افكر بايجابيه، يعني باكشن، اخد مواقف، عكس السلبيه اني افضل قاعد في مكاني. ما لو فضلت قاعد في مكاني وبفكر انا سلبي. لا، المفروض ان انا بفكر بايجابيه، اقوم اخد اكشن ناحيه التفكير اللي انا فكرته. دي نقطه مهمه جدا لازم نفكر فيها، الاكشن اللي هنعمله. النقطه الثانيه المهمه قوي برضو، فك التعلق. فكر في الحاجه اللي انت عاوزها، ركز عليها جدا. انت حسيت انك متعلق بيها قوي، هي مش هتيجي غير لو انت سبتها على الله. لازم في مرحله تبدا تشغل بالك، لان الحياه حاجات كتير. انا لو فضلت مركز على دي بس هيفوتني حاجات تانية كتير. اعيش يومي، اعيش حياتي عادي واتوكل على الله. هو ده حسن التوكل. انا ركزت في الحاجه، خدت الاكشن ناحيتها او بدات انتهز الفرص اللي بتجيني ناحيتها، بعد كده اسيبها على ربنا وما اقعدش افكر فيها كتير. لو فكرنا في حياتنا هنلاقي ان في حاجات كتير جدا ما وصلنالهاش الا لما بطلنا نفكر فيها. تعالوا ندي مثال صغنون كده بيحصل لانه بيتكرر كتير كل يوم مع ناس كتير قوي. واحد بيحب واحده وطول الوقت بيفكر فيها وهي مش معبراه، وطول الوقت نفسه يقرب منها، نفسه تجمعهم صدفه ويصنع صدف وي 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 وي. وفي وقت انشغل عن الموضوع ده، مثلا لقى شغل جديد فركز في شغله، الدنيا معاه بقى التفكير في حاجه تانية خالص، واذ فجأة بالهدف بيخبط على الباب يلاقي الصدف بتيجي لوحدها، يلاقيها هي بترن عليه بالتليفون عايزه منه حاجه، عايزه منه موضوع. ممكن يلاقيها هي بتتلكك اصلا عشان تكلمه. ده بيحصل. خلينا ما ننكرش ان ده اوريدي بيحصل وبيحصل كتير جدا. دايما بعد ما تاخد اكشن ناحيه الحاجه اللي انت ركزت عليها وفكرت فيها، سيبها على ربنا وقول اللي ربنا عاوزه بقى، انا هرضى بنتائج ربنا. اوكي؟ دي النقطه النقطتين اللي كنت عايزه اتكلم فيهم، علشان مش طول الوقت نقعد نقول التفكير لوحده مش بيعمل حاجه. لازم نقوم ونتحرك. اتفقنا؟ شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.